هو شاعر وبه القصيد يفاخر. سعد لنا سيقول شعرا ياسر، فلنستمع لحروفه يا سادتي، فالشعر حقا عند ياسر ساحر. شاعر ياسر سعد ضيف هذه الأمسية، تفضل. ابدأ بقصيدة على مسافة قبلة. نعم، سنبدأ بقصيدة على مسافة قبلة. ضم مش بالكسر. قبلة وفي قبلة. قبلة قبلة البسك يا قبلة. وعلى مسافة قبلة مني شفتاك تلتهبان في لهف انتظاري، وأنا كأني في احتضاري لم أدر كيف أصوغها، فتصببت عرقا على شغفي وشوقي واحمراري. هي قبلة لو أن جيش شجاعتي ما خانني لاجتحت جسمك كاجتياح النار. هي قبلة بل قبلة بل لحظة لو جزتها وتفاعلت شفتاي مع شفتيك دار مداري، وتألقت أبراج حظينا معا، وغدا مسارك في الحياة مساري. هي قبلة لا زال طعم شهيتي بفمي لها كالنار في الأنوار. بل أنت يا أبهى النساء نظارة لا زلت رغم تديني عشتاري، لا زلت في ثمر المشاعر نكهة نحن البيان جناك في أشعاري. فإذا نظمت قصيدة عسرية فاحت بطيب أريجك المعطاري.